Quel métier choisir؟ Choisir. Quel métier choisir؟ معناتها؟ دابا نشوفوا هذا السيد هذا شنو المهنة اللي فكر يعمل، ياك؟ اه. وشنو هما المهن اللي تقترحوا عليه وبانوا ليه ما بالنسبة ليه هو ما قابلهمش. هاد السيد سميتو سميتو Pomme. Pomme. يلا نشوفوا ال texte شنو غيقول. Pomme avait voulu être Pomme avait voulu، Pomme avait voulu ها être empereur. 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 ها. Comme ça. ايه. Tout de suite. Tout de suite. Après. Pâtissier. Pâtissier. Confectionner de délicieux gâteaux. Et manger de matin au soir. Aujourd'hui, ça change. Pomme. Ça change. Pomme. Aimerait, Aimerais-tu aimerais-tu être professeur؟ ايه. Lui demanda sa sœur. Lui demanda sa sœur, hein. Ah non. Pour ça non. Pour ça non. Faire répéter la table de multiplication. Faire répéter la table de multiplication, hein. Un supplice. Un supplice. Un supplice. Un supplice. Pomme, que dirais-tu si tu devenais médecin؟ Ah, Pomme, que dirais-tu si tu devenais médecin؟ ياك؟ Pour tailler dans la chair des gens, pour tâter le pouls هذا pour tailler. Pour tailler dans la chair des gens, pour tâter le pouls en disant En disant. En disant tirer la langue. La langue. C'est bon pour C'est bon, hein. C'est bon pour jouer Jouer. Pendant 10 minutes. Pourquoi ne serais-tu pas ingénieur؟ Ingénieur. Pomme. Hein. Ça oui, peut-être pour construire. Construire, pour construire. Pour construire des jardins, Des jardins. Des ponts, Des ponts. Percer des montagnes, Percer des montagnes. Percer des montagnes, construire d'un navire, Des navires. Des navires, mais, Construire des navires, hein, mais c'est fatigant hein. de faire ça tout seul. Ah, c'est fatigant de faire ça tout seul. C'est fatigant de faire ça tout seul, hein. Marin Pomme Hein? serein, Certainement. Certainement, et encore là, on voit le fond. Hein? Ça a l'air de rien aller Sur l'eau. Sur l'eau, mais encore faut-il savoir nager. Ah, mais encore faut-il savoir nager. Nager d'ailleurs. D'ailleurs. D'ailleurs, Pomme a le mal de mer. Que seras-tu donc, Pomme؟ Et tandis qu'il réfléchit, une dame entre de sa mère. C'est sa mère. C'est sa mère. Hein? Voilà. Ton uniforme de collège pomme. Les dit-elle. Lui dit-elle. Lui dit-elle. Lui dit-elle. Quel métier choisir? اش من مهنة اختار. اختار؟ أي مهنة للاختيار؟ Pomme avait voulu être empereur. يعني بوم اشنو كان بغى يولي؟ بغى يولي يعني ماشي غير رئيس او ملك او امبراطور. بغى يولي امبراطور، يعني امبراطور تيحكم منطقة الدول. كثار من الدول، اكثر من دولة، ياك؟ Comme ça, tout de suite، يعني هكا بسرعة، يعني هو بغى يولي امبراطور. امبراطور، يعني في لمحة بصر. شكون هو هذا؟ بوم، ياك؟ اه. Tout de suite après, pâtissier، يعني من بعد pâtissier. Pâtissier شنو؟ من بعد ما كان يعمل ك شخص يعمل في pâtisserie، يعني يصوب الحلويات الى اخره، ياك؟ اه. Confectionner de délicieux gâteaux، يعني تيصوب يعني حلويات يعني جميلة، ياك؟ اه. Délicieux هي يعني ذات مذاق. لذيذة. لذيذة. Confectionner de délicieux gâteaux et manger du matin au soir، وياكل من الصباح حتى العشية، ياك؟ Aujourd'hui, ça change، يعني اليوم هادشي تغير، ما بقاش عنده هاد الفكرة، فهمتي ولا؟ اه. Pomme, aimerais-tu être professeur? يعني بوم واش تبغي تكون استاذ؟ Pomme, aimerais-tu être professeur? واش انت تحب بغيت تكون استاذ؟ اه. Lui demanda شكون؟ Sa sœur. شكون هي sa sœur؟ يعني هي الاخت الأخت. ديالها. يعني lui demanda sa sœur، هي اللي سولاتو، هي اللي قالت له هذا السؤال، ياك؟ اه. نشوفوا شنو الجواب ديالو. Ah non، يعني لا. واش هو قبل هنا؟ لا. Ah non, pour ça non. زاد اكد له بان بالمره ما باغيش هو استاذ، ياك؟ اه. Ah non, pour ça non. Faire répéter la table de multiplication, un supplice. يعني نبقى نعاود هذاك الطابلو ديال الضرب، هذه عقوبة هذه، فهمتي؟ يعني النهار كله تتعاود في الطابلو، ياك؟ جدول الضرب. Pomme, que dirais-tu si tu devenais médecin? ياك؟ اه. Pomme, que dirais-tu si tu devenais médecin? يعني اش تقول لنا بوم الا وليتي انت طبيب؟ واش غيقبل الطبيب؟ لا. Pour tailler dans la chair des gens، يعني نبقى نفصل في اللحم ديال الناس. Pour tâter le pouls، يعني نبقى نقل. Tâter تنستعملوها هذا ال verbe الا بغي تعرف شي حاجه غير باللمس، فهمتي؟ يعني تتبقى تلمس، فهمتي ولا؟ Tâter هي تلمسه. يعني pour tâter le pouls en disant، يعني pour tâter le pouls en disant tirer la langue، يعني باش نبقى نتلمس العروقه، ياك؟ اه. العروق ديال الناس ونقول ليه خرج النسال ديالك. يعني الانسان ملي تيكون طبيب تيجي عنده المريض، اول حاجه شنو غيدير؟ تيبقى يقلب له يعني الدرعين ديالو، مس هذوك العروقه اللي تيفرقوا يعني الدم على الجسم ديال الانسان، ياك؟ Pour tâter le pouls en disant tirer la langue، يعني بغيتيني نولي طبيب و باش نبقى نتلمس العروقه ونقول ليه خرج نسالك، يعني نبقى نفصل في اللحم ديال الناس. Pour tailler dans la chair des gens، هذه الاولى اللي ما حاملاش هو باش يكون طبيب. المساله الثانيه اللي ما حاملاش هو بوم شنو هي؟ Pour tâter le pouls en disant، يعني نبقى نتلمس العروقه ديال المرضى en disant tirer la langue، يعني نبقى نقول ليه خرج نسالك. يجي الاخر تا هو نقلب ليه نقول ليه خرج نسالك، ويجي الاخر تا هو نقول ليه نقلب ليه العروقه ونقول ليه خرج نسالك. يعني هاد المهنه بانت له هو يعني ما يقدرش يتحملها، ياك ولا؟ اه. C'est pour. C'est bon pour jouer pendant 10 minutes. يعني هذه زوينة فقط باش تلعب 10 دقائق. C'est bon pour jouer pendant 10 minutes. يعني هذه زوينة للعب لمدة 10 دقائق، ياك؟ آه. يعني هو غيعتبرها بحال لعبة، ولكن ما يقدرش يفوت فيها 10 دقائق. Pourquoi ne serais-tu pas ingénieur pomme؟ علاش ما تكونش ingénieur، ياك؟ اش غيقبلها حتى هي هذه؟ لا. Ça oui، هذه ايه. شنو Peut-être. ingénieur؟ Ingénieur يعني مهندس. اه. Ça oui, peut-être، يعني هذه ربما، يعني ماشي هو واثق منها، ولكن تعتبرها ممكن تقبل، ياك؟ Pour construire des jardins، باش نبنيو الجردة، ياك؟ هاد الحدائق العمومية إلى آخره. Pour construire des jardins, des ponts. شنو هي des ponts؟ اه. شنو هي des ponts؟ Des ponts هما القناطر. فين هي des ponts؟ فين هي؟ اه. فين هي؟ هاي. Des ponts. Percer les montagnes, percer des montagnes. شنو هي percer des montagnes؟ هي تقب الجبال. باش شنو الا تقبتي الجبال شنو غدير فيهم؟ اه. الا تقبتي الجبال شنو غدير فيهم؟ تولي غار. يعني ملي غتقب الجبال غدوز من تحت منهم الطريق، فهمتيني؟ الطريق تدوز تحت الجبل مثلا. Percer des montagnes, construire des navires. يعني هاد المهندسين ايضا تيبنيو السفن، فهمتي؟ اه. Construire des navires هي تتبني السفن. Mais ها المشكله عنده شنو هي؟ Mais C'est fatigant. C'est fatigant de faire ça tout seul. يعني هذه متعبه باش دير هادشي كله بوحدك، فهمتي؟ اذا بوم واش قبل يكون مهندس ولا لا؟ لا. هو قبلها. هو قبلها، ولكن تيشوفها بانها متعبه، هذا هو اللي غيخليه ما يقبلهاش. Ça oui, peut-être, pour construire des jardins, des ponts, percer des montagnes, construire des navires, mais c'est fatigant de faire ça tout seul. Marin Pomme، يعني هو بحري يا بوم، فهمتي؟ Marin تتقصد بها بحري، انسان اللي تخدم في البحر. Marin جايه من la mer، فهمتي؟ اه. Marin Pomme يعني وبحري يا بوم، يعني تخدم في البحر، فهمتي المعنى؟ اه. واش دير المهنه ديال البحري، فهمتي؟ اه. بحري يا بوم. اش قال هو؟ Certainement. Certainement، شنو هي certainement؟ Certainement معناها بالتاكيد. Certainement معناها بالتاكيد. بالتاكيد اشنو؟ واش مأكد بشكل ايجابي ولا سلبي؟ سلبي. شنو معنيتها؟ شنو يعني؟ غيرفض؟ اه. غيرفض ولا غيقبل؟ يقبل. لا، شو خاصك تقرا الجمله من بعد. Certainement, et encore là on voit le fond. يعني بالتاكيد وهنا وايضا، et encore ايضا، là هنا، on voit le fond. شنو هو le fond؟ Le fond يعني الاعماق، يعني تنشوفوا الاعماق. الاعماق ديال اش؟ البحر. ديال البحر. يعني ملي غيبدا غادي هو في البحر، خدام فوق البحر، فوق المياه ديال البحر، شنو غيبان له تحت البحر؟ غيبان له الاعماق، يعني غيبان ليه بانه ديما في خطر، فهمتيني ولا لا؟ اه. اذا certainement بالتاكيد، وايضا، et encore là on voit le fond، وهنا غنشوفوا الاعماق، فهمتي؟ Ça a l'air de rien، يعني هنا يعني ما تيليق الوالو، فهمتي؟ Aller sur l'eau، يعني ديما غادي فوق الماء. Mais encore faut-il savoir nager. يعني وايضا خاصك بعدا تعرف تعوم، فهمتي ولا؟ Mais encore faut-il savoir nager. يعني من غير هادشي اللي ذكر هو دابا من قبل ديال الاعماق وبان تمشي فوق الماء الى اخره، تيقول بان خاصو بعدا يعوم. واش هو تيعرف يعوم؟ اذا مادام هو يعني باين ذكر هاد المساله ديال il faut savoir nager، اعتبرك بحال obstacle، يعني هذا دليل على ان بوم ما تعرفش يعوم، ياك؟ D'ailleurs, Pomme a le mal de mer. يعني قال له بعدا بوم، يعني بوم راه عنده le mal de mer. شنو هو le mal de mer؟ Le mal de mer, le mal راك عارف شنو le mal. Le mal هو شي حاجه سيئه، فهمتي؟ شنو هي الحاجه السيئه ديال البحر؟ Le mal de mer هي تتقرا بحال هكا، معروف هاد الكلمه. Le mal de mer هي فاش تدخل البحر تجيك الدوخه، تتسمى le mal de mer. يعني هذيك القضيه ديال الدوخه ما تتوقع لك الا في البحر. اي واحد تدخل اول مره للبحر. الا هو تجي ديك الدوخه، يعني خاص واحد المدة باش تحيد منه، فهمتيني؟ إيه. Que seras-tu donc Pom؟ Que seras-tu donc Pom؟ يعني شنو باغي تكون بوم من بعد هادشي كله؟ حنا ذكرنا لك بزاف ديال المهن وما قبلتيهاش، شنو باغي تكون اذا؟ Que seras-tu donc Pom؟ Que seras-tu donc Pom؟ يعني que seras-tu يعني اش غتكون، donc اذا يا بوم، ياك؟ Que seras-tu donc Pom؟ Et tandis qu'elle réfléchit، يعني في الوقيته اللي كان تيفكر باش يرد على هذا الجواب، et tandis qu'elle réfléchit، يعني واثناء الوقت اللي كان يفكر فيه، une dame entre. شنو هي une dame entre؟ أه. شنو هي une dame entre؟ Une dame entre يعني واحد المرأة دخلت، ياك؟ لا. يعني امرأة دخلت. Et encore là, c'est sa mère. Une dame entre, c'est sa mère. يعني شكون هي؟ آه، الأم. الأم ديالو. Voilà ton uniforme de collège Pom، lui dit-elle. يعني ها هي هذيك اللبسة الموحدة ديالك ديال ال collège Pom، lui dit-elle، يعني قالت له. فهمتي شنو القصة ولا لا؟ اه. يعني الوقيته اللي كان يتكلم هو على بانه غيكون امبراطور وبانه غيكون، طرحوا عليه اسئلة ديال البروفيسور غادي وطرحت عليه اختو الاسئلة ديال انه يكون طبيب، وطرحت عليه اختو المهنة ديال يكون marin، un marin يعني يكون بحري، انسان تيخدم في البحر. هادشي كله في الاخر غتدخل الام ديالو غتعطيه الكسوة ديال ال collège، ياك؟ اللي موحده، lui dit-elle، قالت لي هاكا الكسوة ديالك، ياك؟ تنسميها uniforme de collège. يعني بحال ضربات له داكشي كلشي في صفر. يعني هادشي باقي بعيد عليك، انت يلاه في ال collège، فهمتي كيفاش؟ اه. واش فهمتي كيفاش ولا لا؟ اه، ما خرجتش. يعني يقول داكشي. السيد بارك تيحلم وهي جات فكرته بانه هو راه باقي يلاه في الدرجة الاولى. يعني اجي يوصلك انت لك الاحلام.